الدرس اليوم أيها الأصدقاء هي عملية بحث عن اسم الزبون. عندما نضع نص معين، لنفترض هذا النص هو هذا الجدول، لدينا احتمال أن نكون في بنك والزبون يعطينا رمز معين ونحن بذلك نستكشف الاسم. إذا وضعنا A1 مباشرة عن طريق VLOOKUP تعالج الجدول وتعطينا اسم الزبون بهذا الجدول. أما الاحتمال الثاني، طبعا سوف نشرح هذا الدالة بعد قليل. الاحتمال الثاني أن الزبون يعطينا أول أو 4 أرقام من رقم الشيك. هذا رقم الشيك له رقم طويل. إذا وضعنا أرقام، هذه الدالة VLOOKUP إنها تعالج كنص وتبحث عن الناتج كنص، لكن هذه الأرقام وسوف تأخذ جزء من هذه الأرقام. لذلك تم وضع هذه الدالة التي سوف نلاحظها، الدالة الأولى والدالة الثانية والدالة الثالثة دمجت مع بعض لكي نأخذ النتيجة. لنفترض أننا سوف نغير رقم إلى 3 ونلاحظ أن الناتج أصبح جورج 3. أما هنا عندما نريد أن نأخذ لنفترض 1432 نلاحظ أنه أعطانا اسم العميل. الناتج هو اسم العميل أو اسم الزبون. أما هنا عملية البحث عن طريق نص، عن طريق دالة VLOOKUP، هنا عن طريق آخر 4 أرقام من رقم الشيك. إن الدالة الموجودة بVLOOKUP تقول ما تم تسجيله بI9. نحن الآن في I9. نعطي نجمة قبل ونجمة بعد، وبذلك استثنى ما تكتبه يعالج. إذا كانت الكتابة لنفترض أنها A3 أو A2 فإذا الناتج صح. لماذا؟ لأنه لا يوجد تشابه إلا في هذا الموضوع. لم نسجل اسم البنك بشكل كامل، فقط جزء منه. لذلك VLOOKUP طلبنا منها أن يكون هذا النجمة قبل ونجمة بعد وإشارة الآد بينها لكي تعالج أن ما يسجل سوف تبحث عنه في D10 إلى E13، من D10 إلى E13. فإذا هذا هو المجال البحث الذي سوف تستعيد عنه، ونقول له أعطيني العمود الثاني من المجال، أعطيني العمود الثاني، ونعطي القيمة 0 للتحقق أكثر. هذا هو ما تم تسجيله في الفكرة الأولى لعملية البحث. أما الفكرة الثانية فهي جدا مهمة وفيها دالة سوف نتعلم لماذا تم وضع -0 هنا. طبعا نشكر الجهة التي تم وضع البرنامج من خلالها، ونحن أعدنا تصميم جدول خاص بطريقة مناسبة حسب وجهة نظر. معلومات جديدة: عندما نقول بدالة معينة أعطيني ما هو موجود في المجال من C10 ل C13، C10 ل C13، لكن أعطيني أول 4 محارف منها. نلاحظ الناتج عندما نضغط F9 تعطى كنص، لكن نحن لا نريدها كنص لأن عملية الإندكس تعالج كرقم، ولذلك نضع هذه الدالة وبعد القوس النهائي نضع -0 وتعطى النتيجة كرقم. بهذه الحالة استنتجنا جزء من الدالة. الجزء الأكبر منها الذي يؤخذ النتيجة هي ماتش. نقول من ماتش ما تم تسجيله في I13. هذه هي I13. ما تم تسجيله في I13
اذهبي وتساعدي مع اللايت لكي تأخذ وتجد أين وجود مثل هذا التطابق. عندما تتواجد هذا التطابق، لنلاحظ الآن عندما نحن نطلب الماتش ومن ثم نطلب F9، نلاحظ يقول لنا التطابق موجود في السطر الثاني، بما معناه هنا. وبذلك الإندكس عندما نقول من I10 ل I13، من I10 ل I13 أعطيني السطر الثاني، نحصل على الاسم الخاص بالزبون. البرمجة سهلة جدا، تم تجزئة العلاقات بها لكي نحصل في الأخير على 3 دالات متداخلة مع بعض. الدالة الأولى هي استدراج أول آخر 4 محارف، وثم تحويلها إلى رقم، ثم الماتش الذي تعطي رقم السطر الموجود في هذا التوافق مقارنة مع ما سجل ب I13. أما الإندكس تحول هذا رقم السطر لكي تعطينا ما هو موجود بنص. شكرا لمتابعتكم. البرمجة جميلة جدا، وأرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه المعلومات. معلومات بدائية وسهلة للمتوسط من خبرة الإكسل، أما هنا معلومات متقدمة للخبير بالإكسل. نلتقي غدا إن شاء الله.